تبارك الله راه القفه ديالنا ميزون ميزون زكيه حتى هما ساهموا بهذا العمل الخيري. شكرا. تازي ميزون تازيه ميزون تازيه ميزون تازيه الله يثبت لكم الاجر الله يثبت لكم الاجر هذا الشيء وصايبوا لي اللي زوينين اللي كبر بهم الله يحفظهم وداك الشيء غزال تبارك الله الله يحفظهم. واليوم نهار نهارك نهار نهاري فرحانه بزاف والله ربي اللي عارف. قلتي واحد الكلمه اللي بكات بزاف قلتي انا كنت كنقلب غير على صالون ندير فيه العرس ديالي وجاب الله ربي قاعه وجاب حاجه كبيره درت فيها عرسي. كنشكر كاع اللي حضروا كنشكر كاع اللي كانوا مور هاد العرس واللي وصلونا هنايا الله يكبر بهم ياك تبارك الله عليك. شنو كلمه تقولي لراجلك دابا شو سبحان الزوجه يعني هكا دير كتشوف راجلها باغا تعطي الميكرو شنو تقولي ليه بهذه المناسبه؟ كنقول لك كنبغي نكون متعلق والله يخلينا للابد تنبوت. هو في الكلمه ديالو قال لك انا سهام راه دارت معايا بزاف ضحات معايا بزاف حتى هو ضحى معايا بزاف وبزاف د الحوايج ماشي غير انا اللي ضحيت ضحينا بجوج تبارك الله عليكم الله يوصل اي وحده ولا عاد تفضلي كتحلم شي حاجه الله يوصلها ليها ان شاء الله ياك ونجيو للزوج دوينا مع قبيله سي عبد اللطيف الله يكمل بخير وتبارك الله اللبسه الاخرى ديال المراه ياك اللبسه ديال البيض اللبسه البيضاء اللي كتبيها ياك بيبي الله يسهل ان شاء الله وينا الجميع ان شاء الله يا رب العالمين. شنو بغيتي تهديها اليوم؟ قلتي بغيتي تهديها اغنيه غتغنيها ما كرهناش نسمعوا مقطع دابا عرفنا كت هذيك الاغنيه جات غير على الكلام ما عرفتش حتى الكلام ديالها ما عنديش التليفون التليفون عندك التليفون ولا كتير ما عنديش ما عرفتش على الكلام ديالها المهم ارتجل فينا المول لقيت عشقي حب بريرة تكتب لي قبري ما قطعت لي ياس قلبي دارها لي في غفلة عشقي فينا المول لقيت عشقي حب بريرة تكتب لي قبري ما قطعت لي ياس قلبي دارها لي في غفلة عشقي تبارك الله عليك تبارك الله عليك وشكون في حالك اصاحبتي هذيك حتى واحد زوينين وليك خصيصا يعني راه قال لك كتبهم دياولو الله يخليه ليا وكنقولها قدام المغاربه كامل الله يخليه ليا والله يطول له عمره وبلا به انا ما كاملاش لا اله الا الله تبارك الله عليك هو عرفان الجميل صافي لان هي دارت مجهوده معايا بزاف في الحياه وصراحه يا ريت نقدر نهدي لها اكثر من كلام ويا ريت نقدر نهدي لها على الواقع اشياء اللي تسعدها هذا الحياه ان شاء الله ان شاء الله رب العالمين حنا كنتفقوا مع الله والله يكمل عليكم الله يكمل عليكم يا ربي نخليكم لان خصكم دابا تخرجوا الناس كيتسناوكم اللبسه البيضاء ما نطولش عليكم بزاف شكرا للمغاربه كاملين اللي كيتبعونا داخل المغرب وخارج المغرب وكنقول لهم شكرا لهم بزاف تبارك الله والله حتى هما راه كيقول لكم مبروك عليكم وجمع التعليقات كتقول الله يكمل عليكم بخير مبروك عليكم ونخليكم تمشيو دابا انا نشدك دابا واخا شدك واقفه ماشي مشكل تبارك الله عليك الله يكمل بخير يعني شي حاجه زوينه كنقولوا الله يجمع جوج في الحلال امين امين تبارك الله عند القفات ميزون زكيه تزيه القفه تزيه تزيه من القفه الله يكمل بخير على العرسان خارجين دابا الناس الاخير الله يكمل عليهم بخير ودابا غيخرج العريس باش يغني خصيصا هاد الاغنيه اللي كتبها هو الزوجه ديالو باللباس الابيض اللبسه الاخيره الله يكمل بخير شويه عليك صلاه على النبي عليهم الله يكمل ليهم بخير صلاه على النبي عليهم الله يكمل عليهم بخير الله يكمل عليهم بخير وش
شكرا للمجموعة اللي نظموا هذا العرض. شكرا شوف تي في. ذكرنا بالمجموعة. وكل العزاب المغاربة. وكل العزاب المغاربة كل شيء المشاهدين الله يكمل على العرسان بخير ونبدأ قليلا نودعكم وقنا معهم تلف صلى الله عليه وسلم الله يكمل عليهم بخير دمتم في أمان الله إلى اللقاء.